السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في القناة ديالي. اليوم غنوجد معكم واحد 8 ديال الملويات و8 ديال المسمنات مربعات. عندنا في المقادير هنايا دايرين نص كيلو ديال الدقيق ديال الحلوى ونص كيلو ديال الفينو، يعني ما يعادل 500 غرام ديال الفورص و 500 غرام ديال الفينو. وهنا عندنا معلقه كبيرة ديال العسل، ممكن تعوضوها بمعلقه كبيرة ديال السكر. هنا جوج معالق صغار ديال الملحة ما مملوئينش، وهنا معلقه صغيرة ديال الخميره الفورية. كندهنو الطبق ديالنا او الطبق ديالنا اللي غنحطو فيها كرات ديال المسمن اولا الملوي. صافي وكنجمعهم.